السلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم هبه نور channel. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وبالف خير. فيديو قصير فقط باش نخبركم بان كاين واحد الملتقى ديال التوجيه المدرسي والمهني، ملتقى جهوي غيكون ان شاء الله في قاعة الرياضات الهدى الاكادير. هذا الملتقى تكون فيه مجموعة ديال المؤسسات التعليم العمومي والتعليم الخصوصي كذلك، مراكز ديال الدراسة في الخارج وبزاف ديال الانشطة الموازيه. فبالنسبه لحضوركم التلاميذ والتلميذات ديال المستوى الثاني بكالوريا، حضوركم ضروري باش يساعدكم ان شاء الله على اتخاذ قراراتكم. كنعرفوا بزاف ديال التلاميذ اللي باقيين حايرين، حنا في ابريل وباقي حايرين، باقي ما تاخذوش القرار اش من مؤسسة غيولجوا لها ان شاء الله من بعد الباك. لذلك الحضور ديالكم ان شاء الله ضروري باش يساعدكم على اتخاذ القرارات المناسبة لكم.